جروب يديروها لا هذيك بنت البيصوره كامله ماي بروتا شويه انا كتبت كاين هذا اللي هنايا ماي بروتا سلام. يدير لك هذيك ديما كنعاد لكم لايف من تطوان. اليوم غنعدلو لايف من قنيطره ان شاء الله يا ربي باش نوريكم لي زارتيكل اللي ديسبو في قنيطره. بزاف منكم كيقولوا لي كتعدلناها في تطوان في قنيطره. لا، اليوم ان شاء الله غنعد لكم لايف في قنيطره. غنوريكم لي غوب اللي كاينين في قنيطره، نوريكم لي ساك لي صندال. غنبداو بلي غوب. غنبداو سلام. غنبداو بلي غوب اللي كاين هادو كالفين كاين هادو كالفين كلين طايا اس. السلام. كاين هادو كالفين كلين اللي في النوار كيجي هادو بحال لي زيستراس في الدوغي طايا ام. هادو البنات اللي غنوريكم كاملين 600 درهم. كاين هاد الشكل طايا ام بولو. كاين هادو تومي طايا ام. كاين هاد الستيل هذا تا هو تومي. كاين محل في قنيطره في طلعه لاكار في ياسمينه مول حدا صوفاك في طلعه لاكار لي ساك. وي انا كان هذا ما كنجاوبش البنات حيتاش لقيتوني في قنيطره فالنهار كامل كنا في المحل. ميرسي بوكو الناس اللي جاو عندنا اليوم، الله يخطيكم. فوالا نكمل لكم شنو باقي في لي غوب. كاين هادي كالفين كلين حتى هي طايا ام. هادي الرمادي ها كيفاش كتجي. كاين هادي في الغوز، هادي في الغوز طايا اكس ال ها كيفاش كتجي بيان سور كو اوريجينال. كاينه هادي طايا ام. هادو لي غوب كاملين اللي كنوريكم ديسبو في المحل في قنيطره. وهادي طايا اس. كاين هادي حتى هي طايا ام كيجيها هاد الديتاي هيدا. هادو كنت جبتكم تيشيرتات ديالهم، دابا كاين حتى لا غوب ديالهم طايا ال هادي. وهادو اللي كيجيو هيدا بالكمام هادو باقا لنا طايا ام حتى هي كتجي مزيونه الطون. فوالا كاين هادو غنخليهم لكم تشوفوا 600 درهم. واللي دات جوج ديال لي غوب غيبقاو لها ب 550 درهم، يعني جوج ديال لي غوب 1100 درهم. غوب واحده 600 درهم. كاين هاد الشكل كالفين كلين طايا اس. هادو اللي كيسقسيوني واش طوالسي كيجيو طويلين، هادو ماشي قصار البنات. فوالا كاينه هادي طايا ام، هادي كتجي في البوردو حتى هي طايا ام. كاين هاد الستيل هذا اللي كيجي بالكمام تما مع لي زيسبا كيجيو مزونين. كاين هادو اللي كالفين كلين اللي كيجيو بالكابيتون ديالهم في النوار. هادي طايا البنات ال حتى هي كتجي مزيونه. كاينين هادو اليس، هادي هاد الايام غنلبسها لكم ان شاء الله وتشوفوهم كيفاش كيجيو. هادو اليس كيجيو مزيونين. كاين كالفين كلين اللي كيجيو بحال هاد الستيل، هادو 400 درهم البنات. هادي طايا اس، باقا فيهم طايا اس. كاينين هادو طومي 400 درهم طايا ام. كنظن كيبان لكم مزيان. لي مونطر كاين كوتش كاين غاز. صارت لي ميساج ونور. هادو طايا اكس ال، هادو 400 درهم طايا اكس ال. وكاين هاد الستيل هذا كالفين كلين حتى هو طايا ام. عدلتكم اليوم هاد لي غوب حيتاش بزاف منكم كيسقسيوني عليهم. هادو عاد جبناهم لكم 450 درهم. هادي كاين الاكس ال وكاين الاس وكاين الام. فكاين لي طاي كاملين. ايوب هذا ايوب عقلت عليك واقيلا لي زيسباد مايكل كور ديالك انا كانت هنا في قنيطره هزيتها باش نهار الاثنين ان شاء الله نصيفطوها لك. كاين هاد الستيل هذا طومي هيلفيغر كتجي هيلفيغر بالنقري طايا ال. دي تيشيرت ام ياسر خصو يعدي لكم لايف الرجال.
كاين هادو تا هما، هادو 350 درهم طومي، هادو فيهم طايات كاملين تا هما، وهذا اس، وهادو تا هو فيهم لي طاي. هادو البنات كاين ديسبون. ايوب واجب نهار اثنين ان شاء الله غنصيفطها. هادي طايه اس، وكاين لي طاي كاملين 450 درهم. كاين هادي قاس 350 درهم. هادي حتى هي تقاس 350 درهم. ها كيفاش كتجي. هادي الطايه البنات اكس ال. غنوريكم لي تيشيرت اللي باقيين تقاس. كاين هادي في الاكس اس الاس حتى هي 350 درهم. كاين هاد الستيل هذا اكس اس حتى هي 350 درهم. المحل كاين في قنيطره في طلعه لاكار في ياسمينة مول ايطاج واحد رقم 16. صوفاك حنا لاصقين على صوفاك. ف اكس اس. كاين هادي دقاس حتى هي طايه اس. ملي كنقول لكم اس راه الاس ديالهم كبير، الاس راه كتلبس الام. هذه طايه اس حتى هي دقاس 350 درهم. وكاين هذا الستيل هذا اللي في النوار كيجي سامبل، كتجي قاس مكتوبه لتحت في النوار طايه ال. كيفاش كيجي 350 درهم. بلا تنسى هذا، هذه درتها. كاين هذا دقاس طايه ام. اللي بغات شي حاجه تقدر تعدل لي سكرين وتصرد لنا. وهذه اكس اس. فوالا كاين هذا الستيل هذا حتى هو طايه اس في البوردو. هذا بزاف البنات كانوا طلبوه. كاين هذا قاس في البيض وكحل طايه ام. دابا هادو اللي كيكونوا دايرين كنبانو حنا هادو ام كالفين كلين. هادو كالفين كلين والطومي ما بين 400 و 450 درهم. كاين هذا دكارل، هذا دكارل طايه ام. البنات ديما لي طاي كيكونوا بزياده دائما. هذا ال دقاس في الباج وفيه الديتايس بالدوغي. ها كيفاش كيجي. هذا البنات اللي تبغي زعما هيدا واحد زعما يكون يجي كبيبر واسع نصحى بهذا. هادو دوزتو. بالنسبه للناس اللي كانوا كيسقسوني على الفوطات، ها الفوطات كيفاش كيجيو الطومي راه ديسبو في المحل قنيطره وديسبو في المحل تطوان. ها كيفاش كيجيو 650 درهم. هادو كبارين. حتى قلت لك فين كاين المحل انا قلت جاوبتها. فوالا دابا نمشيو لكم لي زيسبا. عطيني لي زيسبا باش نوريهم. كاين هادي كالفين كلين 800 درهم. ها كيفاش كتجي في ابيض طايه 37. ها كيفاش كتجي. كاين هادي كالفين كلين بوانتور 37 في المارون. كاين هاد الستيل هذا 36. هادي 650 درهم. انا نقول لكم الاثمنه. هادي كاينه 37 وكاين 38 وكاين 40. هادو فيهم بروموسيون 1200 درهم. كنظن كتسمعوني مزيان، فنتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. هادي فيها 37 36 1200 درهم. فيهم بروموسيون البنات. راه ديسبو في المحل قنيطره وتطوان. فوالا بالنسبه لهاد لي كاين في ابيض وكاين هذا ابيض باقي لنا الطايه 40 ونص و40. سلمى الحبيبه ديالي خليك ليلي لوفيس نشوفهم لك حبيبه ديالي. غنجيب لكم التيشيرتات ديال لوفيس. هادو 1000 درهم فيهم بروموسيون. كاين هادو داليس اللي كنتو كتسقسيوني بزاف عليهم طايه 37 داليس. هادو 450 درهم.
ها كيفاش كتجي. بالنسبه لاديداس اللي حتى هي كنتو كتسقسيوني واش ديسبو في قنيطره، سي راه كاينين، كاينه 36 وكاينه 38. فاللي بغاهم راه ديسبو في المحل. بالنسبه لهاد كاس طايه 40 600 درهم. لي صندال انا نوريكم لي صندال، انا نمشي معكم شويه بشويه. كاين هادو د مايكل كورس، هادو 1200 درهم. طاي لا بوانتور نتاكدكم لي بوانتور دابا. هادي فيها 38 ام، فيها بياض والنوار، وكاين هاد اللون ديالها ها كيفاش كيجي. هادي باقا فيها 37 ام. هادو 1200 درهم. لي زيسبا فيهم بروموسيون ديال مايكل كورس 1200 درهم. كاين هاد الستيل هذا 39 40 حتى هي د مايكل كورس 1200 درهم. فاللي بغاهم راه ديسبو في المحل قنيطره. كاين هادي حتى هي د مايكل كورس 1200 درهم. بوانتور تاكدكم لي بوانتور دابا 37 ونص. ها كيفاش كتجي في البياض والبلو. وكاين هاد الستيل هذا اللي فيه 38 فيه 38 39 1200 درهم. لي ساكت بينكو باقي لنا في الغوج، هو اللي باقي لي ديسبو في الغوج. كاين هادي لا بوانتور 7 38 حتى هي 1200 درهم، اللي كيجيو بحال الشكل بحال التقيشره هيدا كيطلع. بالنسبه اللي سقساوني على هاد لي بالغين تومي راه ديسبو في المحل قنيطره حتى هما، فيهم لا بوانتور 39. ها كيفاش كتجي. كاين هاد كولور وكاين هذا. هادي طايه 39 وهادي 39 ديسبو بجوج بهم 850 درهم. ها كيفاش كيجيو 850 درهم. كاين هاد الستيل هذا فيه 38 فيه 38 في البلو. هذه البنات كاين حتى البياض ديالها. بالنسبه لطومي كاملين 850 درهم. وكاين هذه د مايكل كورس 1000 درهم. هذه راه كويره البنات 1000 درهم طايه 38. بالنسبه لي كتقول لي هذا الستيل ديالو كيفاش عامل، تاكدكم لا بوانتور ديالو. هذا 37 36 ونص 37 كومبينيزون. هذا 1000 درهم البنات. وكاين هذا فيه 36 850 درهم. فوالا. كاين هذا الستيل هذا د سبيد. ها كيفاش كتجي. عنده حتى بوندوليير ديالو اللي كيبغي هيدا يلبس الحاجه اسورتي. ها لا بوندوليير ديالو كيفاش كتجي. كنظن كتبان لكم هو 37 ونص. ها لا بوندوليير ديالو. لا بوندوليير 1500 درهم. وهذا 1000 درهم فيها 37 ونص. كتجي مزيونه في اللبسه. كاينين حتى د مايكل كورس. انا نوريكم د مايكل كورس. كاين هاد الستيل د مايكل كورس 37 ونص 1000 درهم. اللي تبغي تلبسها مع لا بوندوليير هيدا بيان سور كو اوريجينال. هادو 1300 درهم. فيه الكري والبلو وهادي في البلو. فاللي تبغي بحال هكا هادي 37 ونص. فوالا. بالنسبه لمايكل كورس اللي كيسقسيني على لي صوندال طومي، كاين هاد الستيل باقي لنا 37 ونص. فهادي طومي اللي كيجيو كومبونسي 37 ونص. كنظن كنبالكم مزيان زعما نتمنى. وكاين هادو 750 درهم. سلام عليكم. سلام سوا مزيان بخير. غزاله زيدي شويه انا جهانه. كاين هاد البوندوليرات. فين ماما قصات شي قولي لها تخرج قصات ماما. كاين جبتكم هادو
هادو فيهم كاع لي طاي ب 800 درهم. بيان سور كو اوريجينال الحبيبه ديالي. فوالا